أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا. الله ما شاء الله ما شاء الله. رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. الله رب إنهن أضللن كثيرا من الناس. الله أكبر الله أكبر. فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم. الله ما شاء الله. बहुत उम्दा. اللهم بارك فيك. ما شاء الله ما شاء الله. ربنا ليقيموا الصلاة. ما شاء الله. ليس عليك. ما شاء الله. الله يفتح عليك. ما شاء الله. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم. الله ما شاء الله ما شاء الله. اللهم بارك في صوتك. ما شاء الله ما شاء الله. ربنا ليقيموا الصلاة ما شاء الله. الله ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم. الله آمين يا رب العالمين. يا الله يا الله.
وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ما شاء الله يا رب. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن. يا رب يا رب اللهم وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. ما شاء الله يا الله يا الله. اللهم بارك بصوتك يا أخي. ما شاء الله ما شاء الله. الحمد لله يا رب لك الحمد يا الله. ما شاء الله. الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. الله ما شاء الله. الله عليه السلام. الحمد لله الحمد لله يا الله. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. ما شاء الله بياتي ونهبل. ما شاء الله تبارك الله. अच्छा इस्तेमाल किया है ما شاء الله. هاتوا رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. آمين اللهم آمين يا الله. ما شاء الله. إجاز. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ما شاء الله ما شاء الله. اللهم آمين يا الله. ربنا وتقبل دعائي ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. الله बहुत खूब माशा अल्लाह जज़ाकल्लाह. بسم الله الرحمن الرحيم.
شاء الله. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. الله ما شاء الله. شيخ منشاوي की याद दिलाती है. فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله